اتكلمنا في فيديو سابق عن العلامات اللي ممكن تدل على انك مدمن تكنولوجيا، واتكلمنا في فيديو تاني عن الآثار الجانبية اللي ممكن تسببها إدمان التكنولوجيا ليك. ودلوقتي هنتكلم على ايه العوامل الخطر اللي ممكن تزيد احتمال إدمانك للتكنولوجيا. واحد، الجنس. الدراسات بتقول ان الذكور اكتر عرضة لادمان الانترنت والعاب الفيديو اكتر من الاناث اللي عرضة اكتر لادمان المحمول، والاسباب بتتنوع وبتتضمن تقدير الذات وتقلب المزاج والميل الى العزلة الاجتماعية. 2، الصحة النفسية. العوامل النفسية بترتبط بالعديد من انواع الادمان، فاللي عندهم الاكتئاب والقلق والاضطراب ثنائي القطب والشيزوفرينيا اكتر عرضة للادمان عن اللي ما عندهمش الحالات. 3، الاندفاع. هو انك تتصرف من غير التفكير في نتائج افعالك، يبقى عندك سيطرة ضعيفة على الانفعالات، ودي خاصية بتساعد في ادمان الانترنت او المحمول. وبتشير الدراسات ان الاندفاع مرتبط بشخصية ادمانية، وده ممكن يخليك يبقى عندك ادمان على المحمول او الانترنت او وسائل التواصل. 4، الصورة الذاتية السلبية. الطريقة اللي بتشوف بيها نفسك بتعمل أثر كبير في إدمان التكنولوجيا، فلو عندك ضعف في احترام الذات أو عندك صورة سلبية عن ذاتك، فالعادي إنك هتعزل نفسك عن الغير، واللي هيسبب لك زيادة في ضعف احترام الذات، وفي النهاية هيكون الملجأ ليك علشان تهرب من الأفكار السلبية هو التليفون. 5، الشعور بالوحدة. التفاعل الاجتماعي حاجة ضرورية عشان نحس بالسعادة، فالعلاقات الاجتماعية مع الأصحاب والأحباب بتخلينا نحس بالسعادة وتدينا إشباع. وعلى العكس الوحدة ليها تأثير معاكس، فلما نحس بالوحدة هنحس بالفراغ والبعد عن الغير، وده ممكن يعمل سلوك قهري. فالوحدة المستمرة مقدمة للاكتئاب وعامل مساهم في ظهور الإدمان. 6، ضغط الأقران. قول لي مين أصحابك أقول لك أنت مين. الأشخاص اللي بنقضي معاهم الوقت هم اللي بيبقوا نموذج لينا وقدوة في أنماط تفكيرهم وقراراتهم وسلوكياتهم وحتى في ميولهم، وده أكتر صحة بالنسبة للي عندهم شخصية هوسية، لأنهم أحيانا بيفقدوا حقيقتهم ويتبنوا سمات الغير. 7، سهولة الوصول. المحمول بيدينا وصول سهل وسريع للإنترنت، وده مفيد لما نكون محتاجين حاجة مهمة زي اتجاهات السير، الGPS، أو أي حاجة خزناها على الإيميل أو الدرايف، لكنها في نفس الوقت خطر في السهولة اللي بنوصل بيها للإنترنت، واللي بتخلينا في إلهاء مستمر. وفي كل مرة بنستسلم للإغراء ده بنعزز من إدماننا، والسلوك القهري ده هيخلينا أكتر احتمال إنك تعمل ده مرة بعد مرة. 8، العزلة. كلما زاد الوقت اللي بتقضيه لوحدك زاد ميلك للبحث عن الترفيه أو المشاركة عبر الإنترنت، وده ممكن في النهاية يزيد الهوس بالتكنولوجيا. 9، المزاجية. في دراسة سنة 2015 اتنشرت في مجلة الشخصية والفروق الفردية، ربطت بين عدم الاستقرار العاطفي وإدمان المحمول. فالشخص اللي بيتغير مزاجه بين وقت والتاني هيكون أكتر ميل إنه يرسل رسائل أو ينشر على الفيس علشان يحصل على إرضاء سريع ويصلح مزاجه. 10، الشخصية الإدمانية. في ناس أكتر عرضة للإدمان عن غيرهم، لما بيواجهوا صراعات أو توتر بيلجأوا لإدمانهم علشان الراحة، والتكنولوجيا هي عامل مثالي للي بيعانوا من شخصية إدمانية، لأن مشاهدة الفيديو أو زيارة الفيسبوك بيوفر عن طريق تحفيز إفراز الدوبامين، وفي نفس الوقت مفيش أي عواقب واضحة لسلوكهم. استنونا في فيديو جديد هنتكلم على موضوع جديد، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر التنبيهات علشان يوصلكوا كل جديد، ولو الفيديو ده عجبك اعمل لايك وشير.